عن ظاهرة الشغب الرياضي للسيدة والسادة النواب المحترمين من فريق الاتحاد الدستوري. تفضل سيد نائب. شكرا سيد الرئيس. السادة الوزراء، السيدات والسادة النواب المحترمين، سواء داخل الملاعب أو خارجها بدأنا نلحظ ظاهرة الشغب المرتبطة بالتظاهرات الرياضية بشكل لافت للنظر، وغالبا ما ينجم عنها ضحايا وخسائر مادية. لذا نسائلكم سيد الوزير، هل من إجراءات حازمة وخطط يمكن اعتمادها من أجل تلافي حدوث الشغب المرتبطة بالرياضة؟ وشكرا. شكرا للسيد النائب. تفضل سيد الوزير. سيد الرئيس المحترم، السيدات والسادة النواب المحترمون، أشكر في بداية السيدة والسادة النواب المحترمين على اهتمامهم بالرياضة الوطنية وبمختلف المشاكل التي قد تعترض الجهود المبذولة للنهوض بها وتطويرها. وفيما يتعلق بظاهرة الشغب التي استأثرت باهتمام الرأي العام الوطني مؤخرا، فإنها أضحت من المشاكل التي ينبغي التصدي لها بحزم وصرامة، ولكن أيضا بحكمة لاقتلاع الظاهرة من جذورها، وعدم السماح بإقبال المبادرات التي تقوم بها بلادنا لتطوير رياضتنا الوطنية وتعزيز المرتبة المشرفة والسمعة الطيبة التي تتمتع بها على الصعيدين القاري والدولي. وفي هذا الإطار قامت وزارة الشباب والرياضة مباشرة عقب الأحداث المؤسفة التي شهدتها المباراة التي جمعت فريقي الجيش الملكي والوداد البيضاوي باتخاذ مجموعة من التدابير والإجراءات، من أبرزها إحداث اللجنة الوطنية للوقاية ومحاربة الشغب التي تضم وزارة الشباب والرياضة، الداخلية، العدل والحريات، الاتصال، التربية الوطنية، الصحة، وكذا اللجنة الوطنية الأولمبية وجامعتي كرة القدم والسلة للحد من كل أشكال العنف داخل الملاعب وفي محيطها من خلال مقاربة شمولية، وذلك في أفق إحداث لجان محلية ستقوم بتطبيق توصيات اللجنة الوطنية وتفعيل مضامينها محليا. هذا وقد عقدت اللجنة الوطنية إلى حدود اليوم سلسلة من الاجتماعات درست خلالها مجموعة من المقترحات لاجتناب تفاقم هذه الظاهرة، وسيرتكز عمل اللجنة أساسا على وضع التوجهات العامة للحد من الشغب، الحرص على تفعيل قانون 0909 المتعلق بمحاربة الشغب، إعداد برامج تحسيسية بالتنسيق مع كافة الأطراف، دراسة التقارير الواردة من اللجان المحلية وبحث كيفية تجاوز الهفوات التنظيمية، إعداد دراسات ومقارنات للاستفادة من تجارب وخبرات الدول الأجنبية. وينبغي التأكيد على أن القضاء على هذه الظاهرة يتطلب التزام جميع الأطراف المعنية بتحمل مسؤولياتهم والقيام بالأدوار المنوطة بهم، والتي تتوزع بين التأطير والمراقبة والحماية والتوعية والتربية حتى نتمكن من حماية أطفالنا وشبابنا من جميع أشكال الانحراف والسلوكات العدوانية، وتنظيم الممارسات الرياضية ببلادنا في جو يسوده الانضباط والطمأنينة والروح الرياضية. وشكرا. شكرا للسيد الوزير. تعقيب سيد النائب. شكرا سيد الرئيس. السيد الوزير، لم يعد الأمر في مجمله يحتمل السكوت أو التغاضي عن هذه الظاهرة المشينة بعد أن أثبت الواقع بأنها في تزايد مستمر. والسؤال الذي يطرحه الجميع ويطرحه فريقنا في الفريق الدستوري هو حول ما إذا كان الأمر يتعلق بثقافة عنف تنمو بغير الوعي منا وسط واقع رياضي يحظى بشعبية كبيرة، أم أن عدم مراقبة الظاهرة ورصد دوافعها كانتشار حبوب الهلوسة بين القاصرين يعد سببا قويا في تصاعدها. وعلى العموم فإننا نرى في الفريق الدستوري أنه يجب أو ضرورة تفعيل قانون محاربة الشغب الرياضي بمختلف الملاعب الرياضية، وخاصة فيما يرتبط بدخول القاصرين إلى الملاعب، باعتبار أن هذا المقتضى لا يتم الحزم فيه بقدر ما يتم التساهل معه بصورة تلزمنا بفتح تحقيق بشأنه. السيد الرئيس، إن المغرب مقبل على تنظيم تظاهرات وفعاليات رياضية دولية كبيرة عما قريب، وهو أمر يلزم جميع الأطراف
المعنية بالبحث عن مقاربة عملية وعاجلة لوضع حد لهذه الظاهرة. السيد الوزير، لا أحتاج بالتذكير بأن المغرب مقبل على أن ينظم تظاهرة إفريقية مهمة سنة 1915. المغرب مقبل على أن ينظم يعني بطولة العالم للأندية سنة 1914. إذن هذه الصورة 2014 عفوا. إذن هذه الصورة فهي يعني تعطي صورة سيئة للمغرب. يجب استنفار كل الحلول الممكنة القانونية والواقعية لوضع حد نهائي لمثل هذه الأحداث، كتوظيف وسائل الإعلام المختلفة في سياق التحسيس بخطورة الظاهرة وأبعادها الأمنية والاجتماعية القاسية، دون أن نستثني الدور الهام الذي يمكن أن تلعبه المنظومة التربوية والتعليمية لمحاصرة هذه الظاهرة والقضاء على مسبباتها عبر ترسيخ قيم التسامح والتعايش والتواصل الاجتماعي المنتج، كما أن الإسراع في اتخاذ تدابير جذرية صارمة في حق كل من ثبت مسؤوليته في إحياء هذه الظاهرة من شأنه أن يعجل من محاربتها بكيفية صحيحة. والسلام عليكم. شكرا للسيد النائب المحترم.